لماذا النائب عبد الله التميمي يستهدف الوافدين دائما؟ لا ألا تكفي القوانين يعني الجائرة على الوافدين من نظام الكفيل وغيره؟ لا أبدا. طبعا شوفي، احنا أنا لم أستهدف الوافدين مرحب أنت تقدمت فيهم مرتين باقتراح بتعديل التركيبة السكانية. تعديل التركيبة السكانية. نعم. طبعا لما نذهب إلى المستشفيات نجد الطابور والدور في العيادات وفي المستشفيات وفي الأجنحة والأسرة لا تستوعب. نعم. إن ذهبنا إلى الشوارع والطرقات والمرور والازدحام وبشابه ذلك. إن ذهبنا إلى جانب آخر، أن الجرائم في الكويت، أنت تعلمين أن الجرائم 90% أو أكثر من 90% الجرائم اللي تحدث في الكويت ليس بالكويتيين ولكن غير كويتيين هم من يرتكب هذه الجرائم. تعديل التركيبة السكانية هذا حق مشروع لكل بلد. مو معقولة احنا الكويتيين 1,200,000 وعدد الوافدين 2,800,000، يعني الضعفين ونص من عدد تعداد الكويت. هذا شيء. ايضا العمالة السائبة والعمالة الهامشية والعمالة الغير مدربة. يعني انت تعرفين ان كثير يجون الى الكويت يتدربون في الكويت ولا يجون مدربين. مثلا الصباغ لما يجي من برا ما يجي صباغ محترف يتعلم الصبغ في الكويت، لما يجي حداد يتعلم الحداده في الكويت، يتعلم على منو؟ على حساب هذا البلد، وكأن احنا ورشه مهنيه للتدريب ولكن تنظيم التركيبه السكانيه يعني ان يكون جلب العماله الوافده الصحيحه والمدربه لخدمه هذا البلد. وايضا انا من ضمن المقترح اللي قدمته حمايتهم، لان هم ايضا من تجار الاقامات واللي تاجرون في البشر للاسف الشديد، اصبحوا يستغلون هذه العماله ويجون يقطونها في البلد هني. البعض قام يخترب بيته في ديرته وما استفاد شيء من الكويت. طبعا ايضا الوافد في نسب هناك، طبعا جنسيات معينة أعداد ضخمة جدا. يعني مثلا من جنسية واحدة يصل العدد إلى 700,000 أو 750,000 أو 800,000 إذا حسب بعض الإحصائيات، ما عندي شو اسمه ولكن فتخيلي جاليتين في الكويت عددهم يفوق 1,350,000، يعني أكثر من الكويتيين ب150,000 جاليتين بس، وهذا عدد مخيف. فإذا التنظيم هذا لا ليس ظلم، بالعكس ترتيب. فلذلك أنا ما قدمت تنظيم التركيبة السكانية. بعدين أنتم تعرفين تماما أن الكويت الماء مدعوم، الكهرباء مدعومة، المحروقات مدعومة. إنزين هذه بمئات الملايين بالمليارات هذه الدعومات. هذه الدعومات كلها تكلف الميزانية العامة، ميزانية الدولة تكلفها أعباء ثقيلة. فلذلك تنظيم التركيبة السكانية أمر مهم جدا. لنسأل سؤال: هل إحنا في الكويت محتاجين 2,800,000 وافد يكون في الكويت؟ إذا كان محتاجين قد تقدم الحكومة دراسة أن فعلا الكويت في حاجة إلى 2,800,000 وافد. لكن إذا طلعت الإحصائية أن إحنا محتاجين إلى 1,800,000 وافد، معناته عندنا 1,000,000 إحنا محتاجينهم. هذا مو معناته احنا غير مرحب فيهم، اهلا وسهلا في الجميع. طيب هذا المقترح مرحب فيه بمجلس الامه؟ طبعا من المفترض. ما يصلح حال البلد اذا لم يتم معالجه التركيبه السكانيه.